السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وليدات، مرحبا بكم في فيديو جديد أو مرحبا بكم في سلسلة جديدة من سلسلة درس الاتصال. ارتأينا أنه في القناة ديالنا ما نديروش غير درس ونشرحوا بأمثلة فقط ونمروا عليه مرور الكرام، لا نشرحوا الدرس، نعطيو أمثلة ونخدموا فيه كذلك تمارين تطبيقية، تمارين تكون متنوعة، تمارين اللي من المحتمل أنها تكون عندي في الفروض باش هكا أننا نثبتوا أو لا نفهموا مزيان هذا يعني كل درس، يعني هذا الأمر المسألة هذه غتبقى إن شاء الله متعلقة بكل درس، وبدينا بها إن شاء الله في أول درس اللي هو درس الاتصال. من بعد ما شرحنا في الحلقة اللي فاتت يعني درس الاتصال شفنا فيه مثال كيفاش كنتعاملوا مع درس الاتصال. اشنو قلنا كتذكير بالحصه اللي فاتت؟ قلنا ان مساله الاتصال كتعطيني في نوعين، يعني في المستوى الثاني بكالوريا اون دو كا ديال لا كونتينيتي، سوا تكون عندي لا كونتينيتي اون ان بوين يعني الاتصال في نقطه، سوا تكون عندي لا كونتينيتي سور ان انترفال يعني الاتصال على مجال. هادو جوج ديال اون ديستينغ دو كا ou bien هادو جوج ديال لي بروبريتي كونسيرنون لا كونتينيتي. تري بيان. المسألة المهمة اللي خاصني ندير في بالي أن ناقشنا أول مسألة تتعلق بالاتصال في نقطة لا كونتينيتي أون ان بوين. أشنو قلنا حنا في دماغنا؟ قلنا ملي سولني أنا أولا الأسئلة اللي كتطرح عندي في الفرض أو لا كتطرح عندي في الامتحان الوطني فيما يتعلق بدرس الاتصال كتعطيني على هذا الشكل. تبع معايا دونك كتعطيني السؤال الأول أدرس الاتصال. ملي كنسمع أدرس اتصال أوتوماتيكمون راه عندها علاقة في نقطة. مزيان، أدرس اتصال في نقطة او لا اكس زيرو على حساب كل مقرر او لا كل استاذ اشنو كيستعمل. ادرس اتصال في نقطه. السؤال الثاني بين ان اف متصله في نقطه كيف ما يقدر السؤال الثالث هل الداله اف متصله في نقطه سوا étudier la continuité en A soit montrer que la fonction est continue en un point A. c'est-à-dire هاد لي جوج ديال لي كيسيون راه هنا وجهها لنفس العمله. ادرس الاتصال بمعنى سير بي انها تقبل احتمالين. ملي كتسمع ادرس بمعنى تقبل احتمالين، بمعنى يا اما غادي نقول لي اف متصله يعني لا فونكسيون كونتينيو ولا غنقول لي اف غير متصله لا فونكسيون ديسكونتينيو. متفقين؟ اما ملي كيقول لي بين انها متصله بمعنى ان السيد اللي حط التمرين راه عارفها متصله، انا خاصني نبين. ولكن ما يهمني اكثر انا ما كتهمنيش هذه المسائل هذا، هي السؤال مهم كنعرف شنو، ولكن خاصني نعرف كيفاش غادي نجاوب على هذه الاسئله. هذا هو الاساس. كيف هذه الاسئله هما تعطيونا هذه الاسئله كيفاش غادي نجاوب عليهم بكل بساطه. ملي نشوف قدامي هاد جوج الاسئله عندك اسيدي هاد العلاقه. تبع معايا مزيان. لا ليميت كون اكس تنفير النقطه اللي سولوني عليها ديال الداله اف دو اكس خاصني نقارنها مع ماذا؟ خاصني نقارنها مع الصوره بكل بساطه، ما نخاف ما والو، مسائل بسيطه. ادرس الاتصال بين ان الداله اف متصله. عندك جوج ديال المسائل او جوج ديال الكميات اللي خاصك تحسب وخاصك تقارنهم مع بعضياتهم. غتحسب لي النهايه ديال الداله اللي عطيناك عندما يؤول اكس الى العدد اللي سولوا عليك في التمرين، وتحسب لي الصوره ديال صديق ليماج ديال هو اللي سولوا عليك كذلك في التمرين، وخاصك تقارنهم. يا اما غتلقاهم متساويين وإلا لقيتيهم متساويين غتقول ان الداله متصله، لقيتيهم ما متساوينش يعني هاد النهايه تخالف الصوره غتقول لنا ان الداله غير متصله. سهله. اذا باش نفهموا مزيان اشنو علاش كنتكلموا، باش نفهموا مزيان هاد النوسيون هادي اشنو بقى لنا اننا نخدموا تمرين تطبيقي اللي يوضح لنا مزيان مساله الاتصال. اذا وليدات وصلنا غنخدموا التمرين التطبيقي وغادي نحاولوا اننا نوضحوا فيه مزيان مساله الاتصال. السؤال اللي تعطانا ادرس اتصال في النقطه زيرو ou bien étudier la continuité en zéro. مزيان étudier la continuité en zéro. très bien. بوغ étudier la continuité شنو قلنا؟ النهايه نقارنها مع الصوره. هنايا في المعطيات ديال التمرين عطينا الصوره ديال زيرو، غادي نجيو غادي نقولوا لهم بكل بساطه. تبع معايا مزيان. غادي تجيو غادي تقول لدينا بوغ لي بيوف اون شنو عندك؟ عندنا الصوره ديال زيرو اف ديال زيرو شحال كتساوي؟ كتساوي على حساب التمرين هي 1 على 2، يعني ليماج ديال زيرو ايت ايكال ا 1 دومي. تري بيان. هذه ما غادي ما نقرب ليها، خليها محطوطه في بلاصتها وسير حسب حاجه اخرى. اشنو عندك في العلاقه؟ شنو كتقول؟ عندي الليميت فين؟ خاصني نحسب الليميت في النقطه اللي سولوني عليها، سولوني في زيرو، اذا غنحسن نحسب لا ليميت في زيرو ديال هاد الداله هادي ونقارنها مع الصوره ديال زيرو. دونك غادي نجيو غادي نقول لنحسب calculant la limite quand x tend vers 0 de la fonction f de x. اشنو كتساوي هذه؟ كتساوي ايت ايكال لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 لا فونكسيون اف دو اكس نعوضها. ها هي هذه اللي عندي هنايا. تبع معايا مزيان. دونك غتبقى عندي الغاسين دو اكس بلس 1 موان 1
لتحت غتبقى عندي سور اكس. تري بيان بور اكس ديفيرون دو زيرو. مزيان. اول حاجه كندير ملي كنبغي نحسب الليميت هو انني كنعوض. يلا فيما لقيتي اكس عوضها بزيرو. شنو غادي تخرج لك النتيجه؟ الفوق الا عوضتي بزيرو عوضتي اكس هنا بزيرو غتبقى عندك جذر مربع زيرو زائد واحد اللي هي واحد. واحد ناقص واحد زيرو. الفوق زيرو لتحت عوضتي بزيرو غتبقى زيرو على زيرو. اشنو هي زيرو على زيرو بشكل غير محدد؟ اشنو خاصنا هنايا نرجعوا لتقنيات حساب النهايات. شنو قلت لك؟ انه الا كانت عندك شكل غير محدد زيرو على زيرو والتعبير كان فيه المرافق او التعبير كان فيه عفوا جذر مربع ما تفكرش بزاف دير المرافق. متفقين؟ اذا غنمشيو نستعملوا المرافق باش نحسبوا هذا الليميت. ماشي عندي زيرو على زيرو تقول لي الداله غير متصله. لا الله يهديك باقي ما عرفناش. عندك شكل غير محدد. اشنو قلت لك انا في النهايات؟ وجود شكل غير محدد بمعنى ان النهايه مخزونه خاصني تقنيه باش نجبدها. هنا عطاتني شكل غير محدد زيرو على زيرو اذا لا ليميت راه مازال مخبيه خاصني نستعمل الطريقه ديال المرافق باش انني نجبدها. دونك غادي نجيو غادي نقول ان لا ليميت كون اكس تون فيغ زيرو نضرب في المرافق. الفوق غتبقى عندي جذر مربع اكس زائد واحد ناقص واحد. مزيان. دونك المرافق ديال هذا التعبير اشنو هو؟ اذا المرافق ديال هذا التعبير هو العدد هذه الكميه اللي غنكتب انا بالاحمر. عوض ناقص غنعوضها بزائد. دونك غادي تبقى عندي هي جذر مربع اكس زائد واحد زائد واحد. اشنو درت؟ غير بدلت الاشاره اللي عندي الوسط. مزيان. داكشي اللي ضربت فيه خاصني نقسم عليه باش ما تسمى درت والو. دونك لتحت غادي تبقى عندي اكس نخليها هي اصلا اصليه ونضرب في المرافق. نضرب المرافق الفوق والتحت باش ما نتسمى درت والو. يعني ما يكونش عندي تغيير او لا التعبير ما يفقدش التوازن ديالو. جذر مربع اكس زائد واحد زائد واحد. مزيان. قلنا الهدف ديال المرافق اشنو هو؟ المرافق لاحظتي معايا هذا التعبير داير على شكل ناقص ب ها ب ناقص ب عامل زائد ب تساوي كعلاقه. هذه متطابقه هامه كنعرفوها هي اس 2 ناقص ب اس 2 هي نفس العلاقه اللي غنحاولوا اننا نطبقوها هنايا. دونك غادي تولي عندنا الاخوان ان لا ليميت كون اكس تون فيغ زيرو الفوق هذه غتولي جذر مربع اكس زائد واحد الكل اس 2 هي اس 2 ناقص واحد اس 2 هي ناقص ب اس 2. لتحت غادي تبقى عندي اكس عامل المرافق اللي ضربنا اكس زائد واحد زائد واحد تساوي. نحسب الفوق هاد الاس 2 غادي يمشي مع الجذر مربع. شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي لا ليميت كون اكس تون فيغ زيرو الفوق غتبقى عندي اكس زائد واحد هنا ناقص واحد اس 2 هي واحد. مزيان. الجذر لتحت غتبقى عندي جذر مربع اكس زائد واحد زائد واحد. ما ننساش ان اكس عندي ديجا كاينه في العلاقه. تري بيان اولا اكس عامل لهذا التعبير كامل. مزيان. تساوي كاين شي سامبليفيكاسيون تما وي بيان سور كاينه. دونك غادي تمشي واحد مع ناقص واحد اشنو غادي تبقى عندي؟ غادي تبقى عندي لا ليميت كون اكس تون فيغ زيرو الفوق غادي تبقى عندي اكس لتحت اشنو غادي تبقى عندي؟ كاينه عندي اكس عامل جذر مربع اكس زائد واحد زائد واحد. متفقين؟ كذلك كنلاحظ انه من بعد ما سامبليفينا بواحد وناقص واحد مشاو يعني مترافقان عندي الاختزال. غادي نختزل اشي اكس مع اكس لتحت اشنو غادي تبقى عندي؟ بكل بساطه غتبقى عندي لا ليميت كون اكس تون فيغ زيرو الفوق غادي تبقى واحد لتحت جذر مربع اكس زائد واحد زائد واحد. وصلنا لواحد المرحله اللي شنو خاصني ندير؟ بكل بساطه خاصني نعوض. فيما لقيت اكس عوضها بزيرو. دونك الفوق ما عنديش اكس دونك غادي تبقى عندي الفوق واحد. الفوق غادي تبقى واحد على لتحت عندي اكس هنايا عوضها بزيرو غتبقى زيرو زائد واحد اللي هي جذر مربع واحد. زيرو زائد واحد واحد جذر مربع واحد هي واحد وواحد زائد هاد واحد هي جوج. دونك النتيجه هي واحد على اثنان. اشنو كتلاحظ معايا؟ بكل بساطه عندنا من الاصل عندنا اف ديال زيرو كتساوي واحد على جوج. اشنو كتساوي واحد على جوج؟ كذلك شوف لا ليميت في زيرو هاد واحد على جوج كتساوي لا ليميت في زيرو ديال الداله اف دو اكس. اشنو لقينا بكل بساطه على ان الصوره تساوي النهايه. لا ليميت ايت ايغال ليماج. دونك ملي كتكون عندي لا ليميت ايت ايغال ليماج لا كونكلوزيون ديالك سو كو لا فونكسيون اي كونتينيو. اشنو غادي نستنتجو من خلال هذا التعبير؟ ان الداله اف متصله. فين متصله في زيرو. c'est-à-dire la fonction f est continue en زيرو. هذا كان المثال الاول وليدات اللي حاولنا ان نفهموا فيه كذلك درس الاتصال ونشوفوا كيفيه تطبيق العلاقه. ولاحظتي انه الجميع ان درس النهايات او درس الاتصال ينبني بالاساس على درس النهايات اللي هي مساله ومهمه بزاف. دونك غادي ندوزو كذلك المثال الثاني باش نثبتوا المساله ديال الاتصال.
اذا وليدات من بعد ما اشتغلنا على التمرين التطبيق الاول او السؤال الاول، دابا غادي ندوزو اننا نثبتوا المسائل اللي شفنا ونشتغلوا على هذا السؤال الثاني. السؤال شنو عطانا؟ هل الداله اف متصله في النقطه 3؟ اسكو لا فونكسيون اف اي كونتينيو اون 3؟ يس كيسولنا على اتصال داله في نقطه ا. عطينا الداله، عطينا الصوره ديال 3. شنو كنقولوا؟ سولني على الاتصال في نقطه النهايه ونقارنها مع الصوره ونشوف واش متساويين او لا، لان المقارنه هي اللي كتعطيني الاستنتاج. دونك اول حاجه غادي نديرها اشنو غادي نقول؟ غادي نقول اون اف ديال 3 شحال كتساوي 1 على 5 على حسب معطيات التمرين. دونك اف ديال 3 كتساوي 1 على 5. دونك نمشي نحسب شنو بقى نحسب دابا؟ نحسب لا ليميت. دونك لا ليميت كون اكس تون فيغ 3، النقطه اللي سولوني عليها في السؤال ديال الداله اللي عندي جي مربع x زائد 6 ناقص 3 لتحت x ناقص 3 تساوي. اول حاجه كنديرها ملي كنبغي نحسب النهايات هو انني كنعوض. دونك فيما لقيتي x عوضها ب 3. جي ضرب مربع x زائد 6 بمعنى 3 زائد 3 او لا عفوا 3 زائد 6 غتبقى عندي جي ضرب مربع 9 وجي ضرب مربع 9 هي 3 و3 ناقص 3 0 الفوق. لتحت الا عوضت ب 3 غتكون عندي 3 ناقص 3 هي 0. دونك 0 على 0 اشنو كنقولوا؟ فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. شكل غير محدد بكل بساطه ملي كنشوف عندي شكل غير محدد كنعني ان النهايه مازال مخبيه، لا ليميتي كاش خاصني نجبدها. بكل بساطه عندي 0 على 0 عندي الغاسين كاري، دونك غادي نضرب في المرافق. يلا تبع معايا مزيان. دونك غادي نقول ان لا ليميت كون اكس تون فيغ 3 غنحاول نضرب في المرافق. يلا تبع معايا مزيان. غتبقى عندي الفوق الغاسين كاري دو اكس بلس 6 ناقص 3 ونضرب في المرافق. شنو هو المرافق ديال هذا التعبير؟ المرافق ديال هذا التعبير لا غاسين دو اكس بلس 6 هنا عوض ناقص غنحط زائد، ها هي زائد 3. مزيان. المرافق ديال هذا التعبير هو اللي كنكتب انا بالاحمر. لتحت غادي تبقى عندي اكس ناقص 3 وغنضرب في المرافق، يعني ضربت فيه خصني نقسم عليه ضروري باش ما يختلش التعبير او لا يولي التعبير ماشي نفس. شوف لان اللي ما قسمتش عليه راه ماشي هي النهايه اللي عاطيني او النهايه اللي باغي نحسب، ضروري داكشي ضربتي فيه خاصك تقسم عليه. قلنا شنو الهدف او الغايه ديال المرافق؟ ملي كتضرب في المرافق انت كتحصل على تعبير على شكل ا ناقص ب فاكتور دو ا زائد ب، بمعنى متطابقه هامه. شنو هي ا ناقص ب عامل ا زائد ب؟ هي ا اس 2 ناقص ب اس 2. دونك تساوي لا ليميت كون اكس تون فيغ 3 هذه ا ناقص ب عامل ا زائد ب غتولي ا اس 2، يعني جذر مربع اكس زائد 6 الكل اس 2 ناقص ب اس 2 هي 3 اس 2. هاي لتحت شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي اكس ناقص 3 نفس التعبير جذر مربع اكس زائد 6 زائد 3. يلا هاد الاس 2 غادي يمشي مع الجذر مربع او الجذر مربع غادي يمشي مع اس 2. شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي لا ليميت عندما يؤول اكس ل 3 اكس اس 2 قلنا غيمشي مع الجذر مربع غتبقى عندي الفوق اكس زائد 6 متفقين؟ ناقص 3 اس 2 هي 9 دونك ناقص 9. مزيان. لتحت غادي تبقى عندي اكس ناقص 3 عامل جذر مربع اكس زائد 6 زائد 3 تساوي لا ليميت عندما يؤول اكس ل 3 غنجيو غنشوف واش عندي شي حساب. عندي 6 ناقص 9 شحال 6 ناقص 9؟ 6 ناقص 9 هي ناقص 3 دونك غتبقى عندي كنتيجه اي فوق اكس ناقص 3. مزيان. اكس ناقص اكس زائد 6 ناقص 9 هي اكس ناقص 3. هنا لتحت اكس ناقص 3 عامل الجذر مربع اكس زائد 6 زائد 3. واش كاين شي سامبليفيكاسيون؟ بيان سور كوي كاينه. دونك غادي تمشي اكس ناقص 3 مع اكس ناقص 3 لتحت اشنو غادي تبقى عندي؟ غتبقى عندي لا ليميت كون اكس تون فيغ 3 الفوق غتبقى عندي 1 على هنا غادي نمشي تبقى عندي هذا التعبير هنايا. دونك جذر مربع اكس زائد 6 زائد 3. وصلت لواحد المرحله اللي خاصني شنو ندير؟ نعوض. فيما لقيت اكس عوضها ب 3. الفوق شحال غتبقى عندي؟ الفوق غادي تبقى عندي 1 لتحت عوض اكس هنا ب 3 غتولي عندك 3 زائد 6 هي 9 وجذر مربع 9 هي 3. لاحظ 3 زائد 6 هي 9 جذر مربع 9 جذر مربع 9 هي 3 و3 زائد 3 هي 6. اشنو كنلاحظ؟ هذه شنو هي؟ هذه لا ليميت كون اكس تون فيغ 3 ديال لا فونكسيون اف دو اكس. شوف عندي الصوره ديال 3 كتساوي 1 على 5 اي و لا ليميت كون اكس تون فيغ 3
دو لا فونكسيون اف دي اكس شحال كتساوي 1 على 6. شو الصوره قارنه مع النهايه؟ الصوره 1 على 5 ولا ليميت 3 عطاتك 1 على 6 واش متساويين؟ لا، 1 على 5 كتخالف 1 على 6. اذا بما انهم ماشي متساويين اشنو غتكون لا كونكلوزيون؟ لا كونكلوزيون ديالك ان اف اي ديسكونتينيو ou bien la fonction n'est pas continue. بصيغه اخرى الداله اف غير متصله في 3، لان باش تكون متصله خاصهم يكونوا متساويين. حنا ما لقيناهمش متساويين، لقينا ان الصوره تخالف النهايه. بما ان الصوره كتخالف النهايه اذا الداله غير متصله، صافي بكل بساطه. متفقين الاخوان؟ اذا مساله الاتصال هي مساله اللي سهله بزاف. دائما الاتصال خصوصا في نقطه، في الاتصال في نقطه دائما اللي خاص يكون الهدف ديالك الكبير هو انك تحسب النهايه تقارنها مع الصوره، كانوا متساويين فالداله متصله، كانوا مختلفين فالداله غير متصله. هكا وليدات كنكونوا سالينا اول سلسله او اول حلقه من من التقنيات او من التطبيقات ديال دراسه الاتصال، ونخليكم كذلك مع سلاسل اخرى ان شاء الله في فيديوهات جايين. ما تنساوش وليدات الى عجبكم الفيديو انكم تبارطاجيو مع اصحابكم، خليو كومونتير او بارطاجيو باش هكا لكي تعم الفائده، باش ان كل شيء يستافد معنا ويفهم مزيان دراسه الاتصال. اذا وصلنا لنهايه الفيديو، السلام عليكم ورحمه الله.